واش لا فامي صباحكم مبروك. انا بغيت نقول لا فامي انا فرحان بزاف على حقاش غيت زعما عندي ولد. حقاش حس الابوه صعيب اللي غيفهمها. انا كنت كنقول الانسان ملي كيولد باش كيحس، وبقيت حتى حسيت انا بهذا الاحساس. انا بغيت نقول ندى بغيتي تطلقي ما عنديش مشكل، انا غنطلق منك ولكن ولدي تحافظي لي عليه. انا غنربيه، انا غنكبره، انا غنسيره بالطريقه ديالي انايا، وهذا الشيء بحد ذاته يحس الرجل ويحس المسؤوليه. المهم اللي غادي تزاد عندي ولدي انا غنصرف عليه وغادي نتكلف بجميع المصاريف ديالو. تبارك الله عليكم لا فامي. صراحه بهذا الفرحه اللي فيا كل شويه كنبغي ندير ستوري، يعني بهذا الملك اللي غيتزاد. الا كانت بنت فراه مزيان، ولكن دير ليا مشكل كل مره حاضر ما تهضريش مع هذا ما ديريش هذا. ولا تزاد ولد مزيان، هو اللي هو الصديق الوفي ديالي، غنولي نتريني معاه نخرج ندورو. اقسم بالله الا الاحساس ديال الابوه ما كاينش اللي غادي يعرفه غير اللي غادي يولد. الاحساس ديال الابوه ما كاينش اللي غادي يعرفه غير اللي غادي يولد. انا كنتسنى المولود اللي غادي يتزاد. تبارك الله عليكم. انت ما كتشبه اخوتي مصيبه مع هاد الشكح اخوتي قال